في هذا الفيديو غنتعرفوا على شروط السفر من المغرب لتركيا. بزاف ديال الناس ملي كيبغيو يمشيو من المغرب لتركيا كيسحاب لهم بلي تركيا راه بلا فيزا، وكيسحاب لهم بلي راه البي ديال تركيا راه غالي بزاف، وهذا راه خطا. انا في هذا الفيديو انا نعطيكم شروط، راه شروط اللي ساهلين، يعني شروط ساهلين. الشروط اللي هما ال passeport ديالك فقط، جواز السفر فقط، والتذكره ديال الطيران ذهاب وعوده، يعني فقط. هادشي اللي خصك، هادو هما الشروط باش تمشي لتركيا فقط. البي ديال الطيارة aller-retour، ال passeport ديالك. ال passeport ديالك يكون فيه اكثر من 6 شهور، المدة الصلاحية ديال ال passeport تبقى فيه اكثر من 6 شهور، والبي ديال الطيارة aller-retour. هادشي اللي خصك فقط. يعني والبي ديال الطيارة دابا هذا اللي شفتي، هذا الثمن ديالو 3900 درهم، يعني تقريبا 4000 درهم. 4000 درهم aller-retour، ماشي 10000 درهم، ماشي 20000 درهم، ماشي 30000 درهم. البي الثمن ديالو، وكاين اقل. وال passeport يعني راه 5000 درهم غتسافر لتركيا، 5000 درهم غتسافر.